يا جماعة اليوم مشوار جديد وحلقة جديدة. اليوم معي ضيفة. صباح النور. صباح كيفك؟ الفل. زينة مكة. تعال يا حبيبي، تعال تعال تعال. بس دقيقة رح نعرفكم، بس لك خيقرب شوي. هذا جورج ال cameraman، cameraman الشرعي. غسالة امبارح. والله انا كنت غسلها ما لحقت. يا جماعة مشوارنا رح يبلش. ها؟ غرض. لا غرض من هونيك. ازيك؟ ليك البنزين. يعني ما فيش حاجة. فيش حاجة. يعني فيش حاجة تيجي كده. في مصر إيه؟ بتعرف شو؟ عبي ب 5000. شوف. في غرض جيبه. غرض. خليه عنده. اي تعال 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 تعال. هذا هذا. لا شوفي شو بدك. شوف شوفي. شوف. شفتها؟ اعطونا الميكرو. مرحبا، يعطيكم العافية. عندك كوسة؟ هول خرج نقر، ايه؟ يعني خيي. قد ايه الكيلو؟ 2 كيلو. زينة هل تسمعينني؟ نعم، نعم ديانا، نعم. نحن حاليا موجودين بوين؟ نحن موجودين بمحل خضرة، عم نجيب 2 كيلو كوسة. أنا اللي قادر. ايه. خي حاطط راسي براسها، ما مش مشكلتي. هلا برجعها. يعطيكم العافية. كيف القوادم؟ حدا مرتاح؟ أول شيء بدي أقول thank you لل يلي سبقوا وحطوا لنا المواد الغذائية هدول من أختي زينة. عندك كباية مي حبيبة قلبي؟ نعم. انتم اليوم ببرنامج جوني وين ما كان حدك، خبرني شوي عن معيشتك. أنا بشتغل وباخد الحد الأدنى يعني ب750 ألف، وابني بيساعدني كمان. في عندي قسط مدرسة لبنتين، وفي عندي أجار البيت. كتر خيرك يا رب ع كملها. كتر خيرك ع شو ما بتعطينا. وين بتحبي تشوفي ولادك؟ إنه بمراكز العالية. بتفكر بعدين تكفي تعليمك؟ لا، لازم بصح لي اشتغل واتعلم، ما بقول لا. اتعلم، كون اتعلم sport، sportif، صير ادرب بنوادي وهيك كل شيء. بيتك كتير دافي و cozy، ولأنكم عائلة كتير متماسكة وبتحب بعض، فهيدا الشيء عاكس على كل شيء. يا ست مارسيل، ست مارسيل، اختي مارسيل، انه ما في غير المحبة بتدوم وحياتك. اكيد خيي، انت ما عم بتقول. اوه لحظة لحظة لحظة، قرب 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 قرب. هيدي لمين؟ روبرتا بتاع شوي يا زلمة، وينك؟ هيدا بيسوى الدنيا كلها، لأنه هيك اشياء يعني قلبي هلا هالقد ما عندك فكرة. أنا بدي هيدي أوضة مين جوا؟ ابني كريستيان. نعم. يعني كريستيان بينام بنفس الأوضة معكم. زينة رح نفوت هلا عند أوضة الصبايا، يعني مع مين بتتخانقي أكثر شيء بالبيت؟ كله. بتتخانقي مع الكل. شو عطوكم اليوم بالمدرسة درس؟ كان عندي فحوصات. فحوصات؟ يا حبيبتي بتزعبري بالفحوصات أو لا؟ أبا أنا أيامي كنا نعمل رشتات. أو هون أو هون علم. كنت تزعبري شيء بالمدرسة؟ لا أنا كنت أوزع الأجوبة للهيدا ويلا أعطي رح نشوف هلا مارسيل وزينة مين أشطر بنقر الكوسة. عم تثبتي لي عن جد إنه الحب أقوى من كل شيء، وكل ما تكونوا عن جد عائلة متماسكة هيدا الشيء يمكن أحلى نعمة بالعالم. أنتم ما ناقصكم شيء. فيني آخذ بوسة؟ لحظة، فيني آخذ بوسة من أختي مارسيل؟ شو؟ فيني آخذ بوسة؟ إيه لحظة، شو فكرت؟ بتغار؟ لحظة لحظة، قرب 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 قرب، دقيقة دقيقة دقيقة، لحظة. بتغار؟ لا لا. ما بتغار عليها أبداً؟ لا يعني مين ما بيغار؟ لا لحظة، بتغار عليها؟ لا لا. شو لا لا؟ قول إيه، عم نصور يا زلمة، قول إيه بغار. بغار بغار. إيه بغار، بدك ترجع على البيت خيي. يا حبيبة قلبي، أنا كثير انبسطت تعرفت عليكم. بتشكركم كثير على محبتكم، لطفكم، جيتوا لعنا، وخاصة جبتوا لنا أحلى ممثل اللي بنحبه، دموزيل زينة.